السلام عليكم، معكم اخوكم كمال بوعكاز. انا درت le premier vaccin واليوم جيت على جال ال rappel، وحبيت نغتنم هذه الفرصة باش نقول لكم ثاني كنتم راكم معنيين بالامر باش ديروا هذا ال vaccin. علاه؟ لازم تحافظوا على والديكم، على باباكم، على يماكم، على خاوتكم، على اصحابكم، على ولاد الحومه. حافظوا على بعضنا باش نحافظوا على بعضنا بهذا ال vaccin، وراهو باطل في المستشفيات، les polycliniques، les chapiteaux والجوامع. Alors حاذروا على بعضكم، المؤمن يحب الخير لخوه، احنا رانا خاوه، لازم نتحافظوا بعضنا. ندير la deuxième. بالتلقيح ضد كوفيد 19 تحافظون على حياتكم وحياة أقاربكم.